يلا بينا بقى نخزن صلصة الطماطم قبل ما تغلى تاني في السوق. وانتوا عارفين ان دلوقتي الكيلو ب5 جنيه، يعني ارخص وقت في الطماطم تكون رخيصة هي دلوقتي كده. اظن مش هترخص خالص عن 5 جنيه. انتوا عارفين ان الكيلو ممكن يوصل ل20 جنيه، ورمضان جاي وعارفين انها ممكن ترفع. فهي خلاص كده ارخص وقت لها هو 5 جنيه، يعني لازم بقى كده نستغل الوقت ده ونخزن شوية صلصة من الطماطم كده، نستغل الوقت بقى بتاعها الرخيص ده. وطماطم اليومين دولت كمان كلها لحم وحلوة ومسكرة. فجبت بقى كده 4 كيلو، وكل كام يوم كده هجيب 4 كيلو كده واخزنهم. هنخزن لنا حوالي 20 كيلو مثلا، يعني لازم نخزن شوية حلوين كده ينفعونا طول السنة. كل ما الطماطم تكون غالية هتستخدمي منها، رخصت تجيبي طماطم فريش. بس هنعملها بطريقة حلوة جدا، هتفضل معانا حلوة طول السنة. يعني طعمها مش هيبان فيه طعم التفريز. لو طبخنا بيها كده طبيخ او ببطاطس بسلة، هتبقى هي هتلاقيها ايه، زي اللي انت لسه مسبكاها. جبت الطماطم زي ما شفتوا معايا كده في اول الفيديو، غسلتها كويس تحت الحنفية، ولازم نغسلها كويس علشان لو هي مثلا مرشوشة أو واخدة اي كيماويات كبريت، ده يبقى ايه، غسلناها ونضفناها بحيث انها تفضل معانا طعمها حلو جدا كده. فانتوا شايفين كده الطماطم اللي انا جايباها كلها لحم، ما فيهاش بذور كتيره. زي ما انتوا شايفينها كده هي حمرا عن ما احنا شايفينها في الكاميرا كمان كده. غسلتها كويس جدا، وبشيل بقسمها 4 تربع، وبشيل بقى العنش مطرح العنش بتاع الطماطم. ده كده علشان يعني بيقولوا كده ان اللي بيبقى متجمع فيه الكيماويات كلها في المنطقة دي. فانا بشيلها كده بالشكل ده. هشيل كل الكمية. لو وصلتوا معايا لحد هنا حطوا لايك للفيديو وقولوا لي بتتابعوني منين. بعد ما خلصت الكمية كلها بالشكل ده، دولت 4 كيلو، حطيتهم في حلة زي كده. هحط عليهم نص كوباية من المية ومعلقة من السكر. على ال4 كيلو مش هكتر سكر. حطيتهم بقى على النار بالشكل ده، وأول ما تغلي ههدي النار شوية عليها، وهسيبها لحد ما تستوي والمية بتاعتها اللي هي هتنضحها تنشف منها. دي الطريقة دي اسهل علشان ما بتتعبش حتى معانا الخلاط. يعني الخلاط بتاعك لو جهده قليل كمان ما يتعبش من ضرب الطماطم وهي صحيحة. لا، نطبخها الاول كده على النار وتخس كده وحجمها يقل، وحتى تبقى خفيفة على الخلاط وهي بتنضرب. فبسيبها لحد ما المية تقرب تنشف منها زي كده وتطرى خالص معايا. وبعد كده بطفي عليها النار وبسيبها لما تبرد، وباخدها بقى على الخلاط بالشكل ده. هعبيها هتاخد لها مثلا شفشقين ولا حاجة ولا 3، واضربهم في الخلاط كده. وبعد كده بجيب مصفى والحلة اللي عملت فيها وبصفيها كده واردها في الحلة، نفس الحلة اللي احنا عملنا فيها تاني. بعد ما اصفيها كده بشيل منها التفل. هي طالما احنا طبخناها هتطلع تفل قليل وهتصفي البذور، وتطلع معاكي بقى صلصة ناعمة كده وجميلة وحلوة جدا، ولا بذور ولا قشر. بس تكون متطبخة هتلاقيها ايه، مش هتطلع معاكي قشر كتير. زي ما شفتوا معايا كده في المصفى الواسعة زي كده، وبنصفيها ما بتطلعش مثلا حفنة من القشر والبذور. بالشكل ده هم دولت شوية اللي طلعوا منها، هشيلهم بقى كده وارميهم. وخلاص كده هرجع بقى الطماطم تاني على النار. تاخد لها كام غلوة كده لحد ما تقل اكتر وتتسبك. هضيف لها بس شوية اضافات هتشوفوهم معايا كده. فص من التوم او فصين، هو كنت الافضل ان انا اضيفهم عليها التوم وحفنة من البصل او بصلاية صغيرة كده. كنت المفروض اضيفهم في الاول وهما بيتسلقوا يتسلقوا معاها. بس ما فيش اي مشكلة، ممكن نضيفهم برضو في الاخر زي كده بصلاية صغيرة وفص من التوم. ده بيخليها تاخد طعم التسبيكة اللي هي لسه معمولة حالا. ومعلقتين 3 من الزيت، وحطيتها على النار لحد ما تتسبك وتتقل، وشكلها يبقى معايا يعني زي صلصة الطماطم. المية بتاعتها تقل قوي. بصوا ناعمة وتحفة جدا. صلصة مركزة دولت كده كده 4 كيلو. زي ما قلت لكم انا كل كام يوم كده هجيب شوية
وهعملهم. انا ما جبتش كتير علشان خاطر ايه، لما اجي اطبخ وكده ما تبقاش يعني الدنيا زحمة قوي بالطماطم. بصوا لونها جميل جدا. سبتها لما بردت خالص وجبت اكياس التخزين، وهحط بقى في الكيس كده على قد الطبخة اللي انا بستخدمها. يعني انا لو بستخدم نص كيلو طماطم في الطبخة، يبقى ال4 كيلو دولت هقسمهم على 8 اكياس. لو بتستخدمي اكتر هتقسميهم على اكياس اكتر. لو اقل يعني. لو بتستخدمي مثلا حبيتين 3 طماطم، انتوا فردين بس، يبقى هتحطي بقى كمية على قد برضو ما انت شوفي الكيلو الطماطم بيتقسم معاكي في الطبخة على قد ايه، وتقسمي برضو نفس الحكاية على الاكياس. من هنا هتعرفي انت هتعملي قد ايه. هو الافضل ان انت تحطي في كل كيس على قد الطبخة، علشان لما تطلعيه يفك يبقى هو على قد الطبخة. لو انت طبعا عاملة محشي بيحتاج طماطم اكتر، ممكن تطلعي كيسين من الطماطم. وفي الحالة دي بقى هتعمل معاكي طبيخ يعني صلصة طبيخ روعة كده. طعمها ولون جميلة زي ما انتوا شايفينها، حمرا هي من غير لا ألوان صناعية ولا أي حاجة. صلصة طبيعية 100%. طعمها جميل جدا. إن شاء الله تعجبكم. هنعبي كل الأكياس بالشكل ده. أنا وزعتهم على 8 أكياس، بحيث إن كل نص كيلو طماطم يبقى في كيس. عملت معايا كده 8 أكياس بالشكل اللي انتوا شفتوه معايا ده. حطوا بقى لايك للفيديو، واشوفكم على خير في فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.